عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم جبنا لكم تريبلكس مزيان برشا باش يعجبكم، موجود في ريزيدونس في شطرانة واحد قريبة للكياس. لومبلاسمون نتاعها طيارة. التريبلكس نتاعنا السوبرفيسي نتاعو نلقاوها 214 متر كاري. دونك بالنسبة للجاردان نلقاو 53 متر كاري، والسوسول نلقاو فيه 76 متر كاري. دونك حاجة مزيانة برشا وسباسيوز بالكدا. في الريتشوسي عندنا سالون سباسيوز معها كويزين ايكيبي وسال دو pour inviter. في البروميير ايتاج عندنا سويت بارونتال، دو شومبر كوشي وسال دو بان. وبالنسبه للسوسول عندنا دو شومبر كوشي افيك اكسي ديريكت للبلاس باركينغ. دونك خليكم توا باش تشوفوه معايا التريبلكس المزيان. نبداو الفيزيت نتاعنا نتاع تريبلكس اليوم بسباسيو سالون اللي قاعدين نشوفوا فيه. دونك في الريتشوسي عندنا سالون هذايا، عندنا سيباراسيون من هوني. دونك سباسيوز بالكدا بالكدا. عندنا فينيتر هونيه en aluminium blanc, porte coulissante et ستور الكتريك. عندنا زاده سيستم دوموتيك في الدار، دار توت اوبسيون، فيديوفون دوموتيك، سيستم دالارم، كابتور دو موفمون. عندنا الريفيتمون نتاعنا نلقاوه دونك الماربر هذايا امبورتاسيون دو ليتالي، دونك بوتيتشينو، حاجه مزيانه برشا بروميير شوا. وعندنا البيفيتري الكبيره هذه على بريسك على كبر الحيط. دونك البيفيتري هذه تحل على ان بيسين اون كور دو كونستركسيون ان شاء الله شارجي تلقاوه حاضر، معاها جاردان مزيانه برشا. دونك سالون تاعنا نلقاوها واسعه، نجموا الكوان هذايا مثلا نستغلوه كوم سالا مونجي. وعندنا زاده شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون سنترال موجودين، والستاف نتاعنا ديكوري بار دي سبوت اي كاش لوميير. وهكا باش نتعداو للكويزين اللي اول ما ندخلوا نلقاوها سباسيوز بالكدا. الكارلاج غري دون لا ماس. عندنا دي زيليمون دونك برشا دونك اليمون يخليونا نربحوا هكا ليسباس في الكوجينه، والارونجمون تاعنا يبدا منظم. عندنا الفور نتاعنا انكاستري، البلاك دونك الاوت. عندنا زاده ورايا كيما قاعدين نشوفوا فينيتر كبيره بور لايراسيون، وبورت هذه تعدي للسيشوار. دونك والاكسي نتاعنا عندنا على جاردان، حاجه مزيانه. الستاف نتاعنا ديكوري بار دي سبوت اي كاش لوميير، والانستالاسيون تاع التي في. دونك حاجه مزيانه برشا، الكوجينه كلير وتحفونه هكا واسعه بالكدا. بعد ما شفتوا تويكا سالدو بور انفيتي اللي كملنا بها الريتشوسي، نتعداو تويكا للبروميير ايتاج. وصلنا للإيتاج، نبداو أول حاجة بالشومبر كوشي الأولانية. دونك نلقاوها سباسيوز بالكدا. الماربر نلقاوه تيلا سيليكس، حاجة دونك اوت جام. وعندنا فينيتر من هوني كبيرة بور لايراسيون، زاده فيها سيكوريتي، ستور الكتريك. ونلقاو الشومبر نتاعنا ايكيبي بشوفاج سنترال كيما كنتو تشوفوا، كليماتيزاسيون زاده سنترال. وعندنا دريسينغ هذيا بورت كوليسونت، البوا شين دونك مزيان برشا. لي زيتاج ولي تيروار كيما قاعدين تشوفوا، حاجه تحفونه. عندنا ميروار زاده كبير على كوبري دريسينغ، فوالا حاجه لوكس وستاندينغ مزيانه برشا. هكا نكونوا كملنا البروميير شومبر. باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا الشامبر اللي من بعدها. بون هي ايدونتيك للاولانيه، نفس الكومبينيزون تاع الكولور، نفس حتى الدريسينغ نتاعنا. نلقاو هوني ليسباس للتعليق، الفونيتر نتاعنا، الفيو نتاعنا مزيانه برشا على الفوازيناج ولا الفيردور، حاجه تحفونه. توا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا اون سال دو بان communicante entre les chambres. Donc salle de bain نتاعنا نلقاوها équipée par un jacuzzi. السانيتير نتاعنا كله انكاستري. عندنا ان فاسكو بلون، ميروار باش تركب هوني ان شاء الله، بويسكو قلت لكم مازال جديد التريبلكس نتاعنا اون كور دو كونستركسيون. دونك هو كامل، اما فما دي ريتوش قاعدين يتزادوا. الريفيتمون نتاعنا غري دون لا ماس. دونك حاجه مزيانه برشا. وتوا باش نتعداو نشوفوا مع بعضنا السويت بارونتال. نتعداو مع بعضنا للسويت بارونتال اللي كيما قلت لكم سباسيوز برشا. دونك شوفوا معايا الديكوراسيون دو ستاف نتاعنا نلقاوها ياسر مزيانه. عندنا لي سبوت وكاش لوميير، عندنا من غاديكا بيفيتريت مزيانه برشا وكبيره على كبر الحيط، دوبل فيتراج، حاجه تحفونه.
دونك السويت نتاعنا نلقاوه ايكيبي باغ شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون. كيما قاعدين تشوفوا ستور الكتريك، عندنا تيراس صغرونا الفيو نتاعها زاده على الفوازيناج مزيانه برشا وحاجه دونك تحفونا هكا. وهكا نكونوا كملنا الشامبر في سويت بارونتال باش نتعداو مع بعضنا للسال دو بان. السال دو بان قبل لا ندخلوا لها نلقاو دريسينغ واحد اخر سباسيول كيما قاعدين تشوفوا. دونك دوبل دريسينغ من هوني عندنا ميغوار وعندنا دونك ليسباس بالكدا بالكدا كيف من البارتي هذيا. خليكم تشوفوا معايا. عندنا ليسباس بالكدا بالكدا وين نحطوا تباشنا وين نعلقوا ميم. وفي الكولوار الصغرون هذايا بعد ما لبسنا حوايجنا باش نتعدي ونشوفوا مع بعضنا للسال دو بان. السال دو بان نلقاوها واسعه بيان ايغي افيك فونيتر اون الومنيوم. سانيتير نتاعنا انكاستري. البوا نتاعنا نلقاوها دونك شين. وعندنا البينوار هذيا جاكوزي واليمون اون بلون تحت الفاسك بلون نتاعنا. نكملوا الفيزيت نتاعنا اليوم بالسوسول اللي قاعدين نشوفوا فيه. نلقاوه سباسيو بالكدا فيه دو شامبر اكوشي وفيه زيد شامبر صغرونا هكا. البروبريتير اختار باش يخليها دونك شامبر دو سيرفيس ولا حاجه هكا. السوسول نتاعنا نلقاوه اون كور دو كونستركسيون هو فيني مي مازالوا هكا لي دريسينغ في لي شامبر اكوشي مازالوا ما ركبوش. وعندنا اكسي ديريكتومون للبلاس باركينغ دونك من الباب هذاك. خليكم تشوفوه معايا. كملنا الفيزيت نتاع التريبلكس نتاعنا. حبيت نفكركم اللي السوبرفيسي نتاعو اي دو 214 متر كاري. ما ننساوش السوبرفيسي نتاع الجاردان ولا البيسين اون كور دو كونستركسيون 53 متر كاري. وزيد سوسول عندنا 78 متر كاري. دونك حاجه مزيانه برشا واسعه بالكدا بالكدا والسوم نتاعها ياسر مزيان بالحق. فرصه الشهر الجاي هي بيان فيني مي ناقصين دي ريتوش. دونك الشهر الجاي باش تلقاوها كامله بالكدا بالكدا في الصالون. باش نلقاو بورت كوليسونت مزيانه برشا برشا باش تركب هكا البوا نتاعها شين. دونك حاجه مزيانه. ننصحكم كلمونا. تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام اي يوتيوب ليدرز ايموبيليي. تلقاو جديدنا وكادواتنا وفازتنا الكل. وكالعاده مع ليدرز ايموبيليي انت تنجم تكون البروبريتير.